اليوم غادي نهضروا على المرارة عند الراجل. علاش بالضبط عند الراجل؟ لان ماشي نفس الاعراض بحال المراة. المراة اللي كتجيها المرارة كيجيها الحريق في الوسط هنا ولا في الجنب هنا، من بعد شي ماكله اللي فيها ليدام، وكيمشي الحريق للظهر ولا بين الكتاف، وكتحس ديما بين الكتاف ثقيل عليها مع شوية ديال الدوخه. كتمشي عند الطبيب كيدير لها التلفازه والتحاليل، تيقول لها عندك المرارة منفوخه شوية ولا الحجر فيها، وكتحيدها ومريضنا ما عنده باس. الراجل المشكلة ديالو هو ما كيحسش بنفس الاحساس ونفس الاعراض بحال المراة. الراجل دائما تيفتحها في حاله طوارئ، كيجي دائما المرارة مثقوبه ولا فيها القيح لداخل ولا كاع تحول الالتهاب مزمن، وكيقدر يوصل حتى لامراض خطيرة اللي هو ال cancer ديال المرارة. النصيحة للرجال، الا كان عندهم الحجر في المرارة يمشيو يحيدوها قبل ما يحيدوها في حاله طوارئ ولا مستعجلة بزاف، لانها تقدر توصل للخطر، وشحال من واحد توفى بسبب المرارة. السلام عليكم.